رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. كذبت ثمود المرسلين. كذبت ثمود المرسلين. إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون. إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين. إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمنين. أتتركون فيما هاهنا آمنين. هاهنا آمنين. هاهنا آمنين. في جنات وعيون. في جنات وعيون. وزروع ونخل طلعها هضيم. وزروع ونخل طلعها هضيم. طلعها هضيم. وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. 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 فاتقوا الله وأطيعون. فاتقوا الله وأطيعون. ولا تطيعوا أمر المسرفين. ولا تطيعوا أمر المسرفين. ولا تطيعوا أمر المسرفين. ولا تطيعوا أمر المسرفين. الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين. إنما أنت من
المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية فأت بآية إن كنت من الصادقين فأت بآية إن كنت من الصادقين قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر
إن أجري إلا على رب العالمين إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من القالين قال إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون رب نجني وأهلي مما يعملون فنجيناه وأهله أجمعين ونجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذب أصحاب الأيكة المرسلين كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون فاتقوا الله وأطيعون وما
أجر وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين ولا تكونوا من المخسرين ولا تكونوا من المخسرين مخسرين नहीं है مخسرين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين تكونوا تكونوا फिर से पढ़ें أوفوا أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين من المخسرين من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين والجبلة الأولين والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون قال ربي أعلم بما تعملون فكذبوه
فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآية إن في ذلك لآية إن في ذلك لآية إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإن ربك لهو العزيز الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.